I ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔna la. An b'a la deli Ala ka sun kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen dilanbaga ye. An balimaw, an b'a la deli kura ye, an ye bato min k'a kɔnɔ, Ala ka saraw kɛ alijina ye. An ye bato minnu k'a kɔnɔ, Ala ka don an ni ta cɛ. An balima minnu bɛ yen n'an'u ye salon ta kɛ nin yɔrɔ in na yan, n'u dan bɛ u kini bolo kan bi, an b'a la deli Ala ka hinɛw la, Ala ka yafa kɛ u ma. San wɛrɛ ta, o b'a sɔrɔ ne ni e an b'an kini bolo kan, wali o b'an sɔrɔ misiri in kɔnɔ yan, o farala Ala la. N'Ala y'a yira an na, an b'a la deli a ka yira an na kɛnɛya ni lafiya kɔnɔna la. N'Ala ma yira an na, n'a y'a sɔrɔ min tɛ yan, ne de tɛ yan wa, aw de tɛ yan wa? An dalen bɔgɔ jukɔrɔ waati min, Ala k'o k'an ka don na ɲuman ye, Ala k'o k'an ka waatiw la ɲuman ye. An bɛ masa Taala deli, an masa minnu y'an kɔn kini bolo kan dali la, Ala ka hinɛw la, Ala ka yafa kɛ u ma, Ala ka taako ɲuman di an yɛrɛ ma. Allahumma laka alhamdu kullu wa laka ash-shukru kullu wa ilayka yurja'u al-amru kullu. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن يا رب العالمين. اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، لك الحمد أنت الأول ليس قبلك شيء، وأنت الآخر ليس بعدك شيء، وأنت الظاهر ليس فوقك شيء، وأنت الباطن ليس دونك شيء، وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا عبيدك، بنو عبيدك، بنو إمائك، نواصينا بيدك، مهد فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلت في كتابك أو علمت أحدا من خلقك أو استعثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا ودليلنا وسائقنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يغديك عنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكم ويؤمن بمتشابه ويتلو حق تلاوته يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك عيش الشهداء ومجاورة الأنبياء يا رب العالمين. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم اغفر جميع الموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقيهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب العبيد من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم أنزل على قبورهم ضياء والفسحة والسرور. اللهم أنزل على قبورهم الضياء والفسحة والسرور يا رب العالمين، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند قيام أشهاد آمنين، وعند قيام أشهاد آمنين يا رب العالمين. وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه تحت التراب والجنادل وحدنا وحيل بيننا وبين العمل يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واجعل بلدنا مالي مطمئن الركاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين.
اللهم اجعل بلدنا مالي مطمئن الركاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلدنا مالي مطمئن الركاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم إننا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا عرضت بعبادك منا فاقبضنا إليك غير مفتونين يا رب العالمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأعمال، لا يهدي لأحسن إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئا أنت يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم هون علينا سكرات الموت وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم هون علينا سكرات الموت وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم هون علينا سكرات الموت وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا من النار ورقاب أمهاتنا من النار ورقاب إخواننا من النار يا رب العالمين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض عليك يا رب العالمين. اللهم اصلح شباب المسلمين وجنبهم أسباب سخطك يا رب العالمين، ووفقهم لطاعتك يا رب العالمين. اللهم اصلح علماء المسلمين ووفقهم بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ولما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اصلح علماء ولاة أمور المسلمين ووفقهم بطانة صالحة ناصرة التي تدلهم على الصراط وتعينهم علي يا رب العالمين، واصرف عنهم بطانة السوء يا رب العالمين. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، زدنا ولا تنقصنا، أكرمنا ولا تهنا، سلنا ولا تقطعنا، وعاصرنا ولا توصر علينا، وامكرنا ولا تمكر بنا يا رب العالمين. اللهم عيد علينا رمضان أعواما عديدة وعزمنة مديدة وأمرا طويلة يا رب العالمين. اللهم اختمنا شهر رمضان برضوانك يا رب العالمين، وعجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم عجرنا من نيرانك يا رب العالمين. اللهم عجرنا من نيرانك يا رب العالمين. اللهم عجرنا من نيرانك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهي لنا من أمورنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة الفردوس مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.